السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من النظام الشامل للعظام. عايز تابعنا على المدونة جوجل بلس تويتر أو تراسلنا على الإيميل، هتلاقي المعلومات دي كلها في الوصف الخاص بالحلقة. لو عايز تنفذ أي حاجة من محتوى الحلقة يفضل يكون تحت إشراف طبيب وتأكد إنها متوافقة مع الأنظمة الصحية الموجودة في بلدك. حلقتنا النهاردة عن آلام كعب القدم، وبالذات اللي هي بيبقى سببها التهاب اللفافة الأخمصية أو بيسموها البلانتر فاشيايتس. ودي طبعا انت لازم تكون واخد تشخيص بيها من طبيب ان هو ده السبب، لان انت لو قلت له مثلا ايه السبب في اللي عندي، ممكن يقول لك لا دي الام بس في كعب القدم، انما الام كعب القدم لها كذا سبب. انما احنا بنناقش النهارده اللي هو التهاب الرباط الاخمصي. الرباط الاخمصي ده زي ما احنا شايفين في الصوره كده قدامنا، بيبقى اللي هو واخد من كعب القدم لحد المشط من قدام، الحته البيضه دي زي ما يكون عامل زي مشد للقدم. وده اللي بيبقى النسيج الضم ده بيبقى عبارة عن حزمة بتبقى من كعب القدم لمقدمة القدم عشان ترتبط بالأصابع، ودي ليها وظيفة حساسة ان هي بتدي دعم لعرش القدم، يعني بتدي توازن للقدم كلها وانت واقف عليها، وفي نفس الوقت بتوزع الوزن على القدم أثناء المشي. خلي بالك من الحتة دي أثناء المشي، لأن النقطة دي ده المدخل بتاعنا النهاردة إن شاء الله في التعامل مع هذا النوع من الآلام. الالتهاب ده من أهم أسباب آلام الكعب، يعني في ناس كتير ممكن الإحصائيات بتوصل لحد 2.5% من سكان العالم بيعانوا من هذا الموضوع، ممكن بشكل مستمر أو متقطع. ومع المشكلة ان هو ممكن مع استمرار مشكلة من غير علاج بيحدث تكون لشوك او نتوءات عظمية في الكعب. زي ما احنا شايفين كده الكعب بيبقى فيه حتة زيادة نتيجة لترسب الكالسيوم على النسيج الضم هنا. وعلى فكرة الألم ما بيبقاش من الشوكة، الألم بيبقى من التهاب الرباط نفسه. الأسباب الالتهاب ده كتيرة طبعا، ده شغلة الطبيب ان هو يشخص المرض ويبقى عارف سبب هذا الألم بيبقى ايه. وهو ألم بيبقى متوسط الحدة في الصبح، يعني الصبح بتقول الحمد لله خلاص انا ايه، يعني العملية خفت شوية. انما لو في نفس الوقت ممكن بقى لو حصل حاجة من الأسباب اللي هي مثلا ان انت الوقوف لفترات طويلة، الوزن الزايد، الزيادة المفاجئة في المشي، زيادة تسطح أو تفلتح القدم، ودي هنناقشها بالتفصيل دلوقتي. ساعتها بتلاقي الألم ابتدى يزيد بشكل أو بآخر. الألم ده بيبقى من جوه، يعني أنت لما بتضغط من بره مفيش ألم، إنما أنت بتحس بيه مع الحركة، بتحس إن فيه الألم من جوه. طيب عشان نخش بقى في الحلقة يعني نبتدي نتقدم في الحلقة بتاعتنا النهاردة شوية، إن المدخل بتاعنا ان احنا بنتكلم على اساس ان القدم دي مدخل او اساس لانتصاب الجسم. يعني الفرق ما بينك وما بين رجل الشمبانزي او الغوريلا ان المشط بتاع الغوريلا او القدم من تحت بيبقى الكعب تقريبا مفيش كعب، يعني كعب بسيط صغير خالص جدا، في حين ان الكعب بتاع الانسان مكلبز. وفي نفس الوقت هو ما عندوش التقوس اللي موجود في رجلك. يعني في هنا زي ما احنا شايفين كده الحتة الصغيرة دي القدم ما هياش مسطحة زي الشمبانزي. يمكن رجل الشمبانزي دي احنا بنشوفها في الناس اللي عندهم فلات فوت، بيبقى الرجل كلها حتة واحدة، انما الانسان الطبيعي بيبقى لازم يكون الرجل فيها قوس او ارك. ده هو اللي بيدي خاصية الانتصاب القامة للإنسان. فعلى فكرة ممكن بتحدث تشوهات بالقوام نتيجة لعدم التوازن أثناء المشي. عشان كده انت بتشوف الغوريلا او الشمبانزي بيمشي دايما زي الراجل العجوز، تحس كده بيتأرجح كده زي الراجل العجوز بالظبط. وده نتيجة للمشاكل اللي مش هي مشاكل، هو خلقته كده ان هو عنده ربنا خلقه بشكل معين بحيث ان هو يمشي من منحني القامة. المشاكل دي بقى لما بتحصل عند الانسان وبيحصل عنده عدم توازن اثناء المشي، غير ان بيحصل التهاب النسيج الليفي اللي احنا المشكله بتاعتنا النهارده. على فكره ممكن يحصل بقى حاجات تانية، ان يتراكم الوزن في اماكن في الجسم. يعني انا بعتبر دلوقتي انا بديكم المعلومه دي ان الكعب
ممكن يكون سبب في ظهور الدهون حوالين الخصر، ممكن يكون في سبب ظهور تراكم الدهون في البطن، نتيجة ان الجسم بيبقى ضعيف فعايز يوازن نفسه. فبيوازن نفسه بايه؟ مش بالعضلات، لان غالبا الانسان دلوقتي ما عادش بيتحرك، فيبتدي يوازن نفسه بالدهون. فممكن من اسباب زيادة الوزن ان يكون مشكلة الكعب دي. طيب اما نيجي نشوف بقى القدم، معلش انا بحب دايما اعمل مقدمة، لان في ناس بتبقى عايزة الحاجة على طول، عايزة طب هنعمل ايه، طب ايه العلاج، طب ايه الفكرة. ان في ناس ما يعني بيبقى الحل بسيط جدا لدرجة انها ما بتقتنعش بهذا الحل. فاحنا لازم بنعمل مقدمة عشان نبقى عارفين ونعرف الناس معانا ازاي ان احنا بنخش ده كمدخل، وفي نفس الوقت لما تناقش طبيبك عشان هو بقى اللي هيعتمد لك هذا الاسلوب العلاجي، فتبقى عارف هتناقشه ازاي. فمبدئيا زي ما احنا شايفين دي حركتين مختلفتين للقدم. زي ما احنا شايفين ده اللي هو في وضع انت واقف فيه عادي، وده في وضع ان انت بتستعمله ان انت بتمشي على المشط بتاعك، او بتمشي في الرملة. الرملة طبعا السايبة، دايما انت لو تلاحظ في الرملة السايبة في المصايف والحاجات اللي زي كده، ان انت دايما بتاخد الحركة بمشطك الاول، انما لما تطلع على الشط قدام وتلاقي الارض بقت صلبة بتاخد الحركة بكعبك. فانت في الاراضي الغير امنة او اللي هي ممكن يبقى فيها عدم توازن بتاخد الحركة بمشطك الاول. المفروض الكلام ده كان يحصل في الطبيعة يعني، انما نتيجة ان احنا ماشيين دايما على اسفلت واراضي صلبة، فدايما بناخد الحركة بالكعب الاول. ده بيؤدي الى ضمور النسيج الليفي اللي هو زي ما احنا شايفين. طبعا هنا بيبقى النسيج الليفي الرباط ده بيبقى مثلا لو هنقول طوله متر، مثلا متر، هيبقى طوله هنا متر ونص. ليه؟ لانه حصل له استطالة عشان ياخد بقى يلف على القدم زي ما احنا شايفين كده. يبقى اذا عملية الاستطالة دي ما بتحصلش نتيجة لان انت قاعد طول النهار، فالقدم او ان انت بتمشي على اراضي صلبة طول النهار، فبتكون النتيجة ان انت قدمك بتتحول الى زي ما تكون قدم شمبانزي مفلطحة او قدم غوريلا مفلطحة. فهتبتدي تمشي زي الغوريلا، هتبتدي تمشي زي بالذات بقى مع الناس اللي هم وزنهم تقيل وكده، فبيحصل الحكاية دي. طيب لما يبقى عندنا بقى قدم مصابة بالبلانتر فاشيايتس او التهاب النسيج الليفي او التهاب اللفافة الأخمصية، هنبتدي بقى نعمل ايه؟ اول حاجة بقترح عليك اللي هي مشية الاعرج. مشية الاعرج ان انت القدم المصابة هتخليها ماشية على المشط فقط، يعني تاخد الحركة بتاعتها على المشط زي ما احنا شايفين كده في الصورة قدامنا. ده مثلا هنفترض مثلا ان هو قدمه اليسار اللي هي باينة في الصورة، هي دي القدم المصابة. مشية الاعرج دي طبعا ممكن الرجالة يعملوها في الشارع او هم ماشيين، ما حدش هيلتفت ليهم قوي. انما طبعا الستات يفضل ان هم لو هيعملوا المشية دي يبقى في البيت بس، ويكون كمان في البيت محدش شايفهم، على اساس ان هم يعني ايه، لانها ماشية مميزة شوية. فالمهم ان احنا بنقوم بالمشي على اطراف مشط القدم المصابة عشان ننشط النسيج الليفي. على فكرة انت لساعة لما تبتدي تعمل المشية دي هتبتدي تسمع طرقعة او كرقعة في المفصل بتاع القدم، نتيجة بقى ان انت ايه دلوقتي هتبقى الصدى اللي كان موجود ده هيبتدي يروح. طب في واحد يقول طب انا عندي الم في الكعبين في الناحيتين، امشي بقى على طراطيف صوابع الناحيتين؟ اقول له لا، افضل حاجة ان انت خد قدم اليمين الاول، مشي على اليمين الاول مشية الاعرج لحد ما الامور تبتدي تنتظم فيها، بعدين مشي على الشمال، او قسم ما بينهم اليوم فترة كده وفترة كده، بحيث ان انا دايما عشان يعني المشية دي ممكن ان هي بيبقى فيها تحدي للجسم شوية، ممكن يكون فيها عدم توازن، فمش عايزينك بقى ان انت تقع في مشكلة تانية او تطيح تقع الكلام ده كله. فبنقول للامان خليها قدم واحدة بس اللي انت تمشي بيها مشية الاعرج وتبدل مع القدم التانية لو القدم التانية مصابة. في بقى بالناس برضو الناس اللي ممكن عايزة تزود شوية وانت نايم، زي ما احنا شايفين وضع القدم كده، ممكن تعمل وضعين يعني، وممكن تعمل الوضعين مع بعض، وممكن تعمل وضع واحد منهم بس على حسب
الحكايه انا بفضل الوضع ده ان انا اخلي القدم دي هي اللي انا واقف على المشط بتاعها، ابقى رميها ورا جسمي كده واخلي القدم المصابه مرميه ورا المشط، والقدم التانية تبقى عادي، يعني ما فيهاش اي، تبقى عاديه ما فيهاش ستريتشنج ولا حاجه. لو انت عايز تاخد فايده اقوى، بس انا الفكره ان انت ممكن تعمل الحكايه دي في القدم دي وتنام عادي، يعني ممكن انت بتنام عادي مع القدم دي. انما لو هتعمل الوضع المركب ده ان انت تبقى القدم بهذا الشكل، ممكن يبقى وضع صعب شويه وتلاقي صعوبه في ان انت تروح في النوم. فانا بفضل الوضع ده. ولو عايز تعمل الوضعين ده وده مع بعض، او تعمل الوضع ده بس اللي هو بيبقى اقوى شويه، شوف انت ايه الحاجه اللي تريحك. المهم ان انت تعمل نفس يعني تعمل تمدد للنسيج الليفي، بان انت تمدد القدم زي ما احنا شايفين كده في البتاع، ان انت عشان تنام وتحط القدم المصابة على اطراف المشط عشان ننشط النسيج الليفي. على فكرة تنشيط النسيج الليفي ده بس عشان نبقى عارفينه، والنسيج الليفي والعضلات والحاجات دي، ان انت لما بتدي السطالة للاخر بيبقى القدم او العضلة او النسيج الليفي يبتدي يقطع الاوتار الضعيفة خالص اللي هي قابلة للتمزق. طبعا هي قابلة للتمزق ممكن تحصل معاك بشكل مفاجئ، لا بس انت دلوقتي بتعملها بشكل ارادي، فبتكون النتيجة ان الحاجات الضعيفة خالص دي تبتدي انها تتمزق، ويبني الجسم انسجة اقوى منها واحسن منها في نفس المكان. العملية دي مستمرة على فكرة في الجسم يا جماعة. نفس الحكاية برضو بتحصل في التمارين رفع الاثقال، وانت بتتمرن وبترفع اثقال بيحصل تمزق للالياف العضلية الضعيفة جدا، ويبتدي الجسم بقى في وقت الراحة يبتدي ان هو يبني مكانها انسجة اقوى واكثر احتمالا. فعلى فكرة انت لو ما عملتش الحكاية دي يعني بنفسك، هيتعرض جسمك ان هو هيبقى فيه كميات من الانسجة الضامة والانسجة الليفية والانسجة العضلية، كلها انسجة ضعيفة وغير قابلة لان هي انها تتحمل جهد او مجهود مفاجئ. فدي الطريقة التانية لتنشيط النسيج الليفي. الطريقة التالتة بتبقى يعني للمسلمين، اللي هو في أثناء الصلاة، اللي هو أن أنت تحرص على الوضع الصحيح للجسم والقدم أثناء التشهد، اللي هي جلسة الافتراش وجلسة التورك. واللي مش عارفها بالظبط ممكن يرجع لإمام مسجد أو شيخ بحيث أن هو يعرفه هذه الجلسة، لأن بيبقى زي ما احنا شايفين كده برضو بيحصل فيها ان انت بتاخد الوضع اللي احنا بنحكي عليه ده، وبيحصل برضو تنشيط للنسيج الليفي. طيب المفروض ان انت في الوضع ده بتعمل القدم اليمين اثناء جلسة الافتراش او التورك. طب في واحد يقول لي طب انا القدم المصابة بتاعتي اليسار، ماشي، ما انت بعد ما تخلص الصلاة ممكن بقى تعمل جلسة الافتراش دي تبدلها وانت بتقول الاذكار بعد الصلاة، تبدل جلسة الافتراش خلي اليسار هي اللي في وضع التحفز بتاع ان انت تخليها على المشط. يبقى انت هتخلص الصلاة على الرجل اليمين، وبعد ما تخلص ممكن ان انت تقول الاذكار بعد وتعمل افتراش بحيث ان قدمك اليسار هي اللي تكون متحفزة. يعني دي بحيث ان انا بحاول ان انا اخلي دايما احنا بنقول في النظام الشامل ان الاساليب العلاجية دي اسلوب حياة. يعني انا مش هخليك ان انت تقعد مخصوص عشان تاخد ربع ساعة ولا نص ساعة عشان تعمل هذه الاوضاع، انت بتعملها على الماشي، سواء بقى انك بتعمل مشية الاعرج او بتعملها اثناء الصلاة او بعد الصلاة او اثناء النوم، كلها حاجات ما بتاخدش منك وقت وبتعالجها on the run وانت ماشي ان شاء الله. وفي اغلب وفي كل الحالات ان ربنا بيبقى هو الشافي المعافي. اللهم رب الناس اذهب الباس واشفي انت الشافي شفاء لا يغادر سقما. وبكده يبقى خلص حلقتنا النهارده، واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.